Bonsoir à la communauté. Aujourd'hui, on va commencer les rappels de la politique budgétaire et la politique monétaire. Donc, on va commencer par la politique budgétaire. La politique budgétaire, normalement, concerne le budget de l'État ou le BGE, c'est le budget général de l'État. Donc, أول حاجة أو أول question كطيح في بالنا, c'est quoi un budget? Normalement, un budget, دابا حنا كنستعملوا بزاف هاد لو مون او كوتيديان ديالنا. كنقول مثلا انا عندي واحد البيدجي بوغ هاد لاكتيفيتي، او مثلا كنجمع الفلوس باش نشري ان تليفون، او الا خديت هاد الفلوس غندير هاد لاكتيفيتي. دونك ديما كنبقاو في لا بريفيزيون او لا في ديك لا بروبابيليتي ديال اني غنشد الفلوس ابري غادي نصرف. دونك لو بودجي il a toujours هذاك لو caractère prévisible. Le budget de l'État est un document qui retrace les dépenses et les recettes prévisionnelles. Alors, il faut mettre le point sur être prévisionnel. علاش؟ حيت ce sont juste des prévisions. يقدروا يكونوا exact، نقدروا نزقلوهم شويه، نقدروا يكونوا كثار، يقدروا يكونوا قل بزاف et ainsi de suite. De l'État pour une année budgétaire. L'année budgétaire في المغرب coïncide l'année civile. Donc 365 يوم من لو 1er جانفي حتى لو 31 ديسمبر. ماشي بحال لاني فينانسيير او لا كنسميوها دي فوا لاني ايكونوميك اللي فيها 360 يوم اللي كنستعملوها في لو كالكول ديال لي زانتيغي. دونك نخليونا دابا في لا بوليتيك بودجيتير. لو بودجي نورمالمون قلنا فيه عندنا لي روسيت اي اون ا لي ديبونس، مي كل élément fait plusieurs éléments. Donc les recettes, on a trois éléments. Les recettes fiscales, recettes non fiscales et recettes d'emprunt. غنبداو les recettes fiscales. Les recettes fiscales هما المداخيل الضريبية اللي فيهم les impôts et taxes directs et les impôts et taxes indirects. الحاجة اللي هي direct c'est-à-dire ما كاينش un contribuable ولا ما كاينش un intermédiaire entre le contribuable et le fisc. يعني هذاك اللي كيخلص الضريبه ودار الضريبه ما كاينش ان انترميديير ما بيناتهم، بحال لامبو سو ريفوني الي بريلفي على سورس. يعني يلاه كيتخرج لو سالير كيتحيد منه لامبو سو ريفوني عاد باش كيمشي لعندك لا سوسيتي، كتمشي كتخلص لامبو سور سوسيتي ديريكتومون لياس. مي لامبو اي تاكس انديريكت لا تي في كاين ان انترميديير. انا اون طونك كليون فينال شريت ان اورديناتور ب 1000 درهم ou مثلا 1200 dirhams pour faciliter le calcul. 200 dirhams de la TVA ماشي غنمشي نخلصها بوحدي لو فيسك، غنعطيها لهذاك مول الحانوت اللي غادي يشد هذاك 200 درهم وغادي يديكلاريها لو فيسك. On a les recettes non fiscales. Donc هادو مداخل من غير المداخل الضريبيه اللي فيهم لا بريفاتيزاسيون، revenu de domaine et revenu de monopole. La privatisation هي الخصاصه فاش كنبيعوا واحد لا سوسيتي بوبليك للبريفي، بحال كيما طرا مع ماروك تيليكوم في لا فان دي زاني 90. ريفوني دو دومين هي هنا ليطا فاش سوا كتكري سوا كتبيع، مي غالبا كتكري، بحال مثلا كرينا البحر ديالنا الصبليون واحد لا بارتي منه، دونك هذا ريفوني دو دومين. كرينا مثلا لي فوغي، كرينا مثلا الارض باش يديروا فيها شي اكتيفيتي ولا شي موسم. Et le revenu de monopole, les monopoleurs sont censés de payer واحد la somme chaque année l'État حيت عندهم لو مونوبول ولا حتى شي حد ما كينافسهم في هذاك لو مارش، بحال لون سي اف، بحال لا غاديما باغ اكزومبل في مراكش ولا ليديك في كازا اي انسي دو سويت. هذا باش عندنا لي ريفوني دو لي روسيت دومبران اللي عندنا فيهم لي ديت اي لي بون دو تريزور. لي ديت هي فاش الدوله كتمشي كتسلف الفلوس من عند لو اف ام اي باغ اكزومبل لا بنك مونديال ولا مثلا لي بنك اسلاميك اللي كاينين في لو موين اوريون ولا لي بيي دو غولف. اي لي بون دو تريزور، لي بون دو تريزور هنا ليطا فاش كتبدا كتبيع سندات الخزينه سور لو مارشي دي تي سي ان بور كون سوا في لو كادر ديال الكور ديالنا. لي بون دو تريزور كتبيعهم لنا في لو مارشي ديال تي سي لي تيتري كريونس نيغوسيابل، وكتجمع لي بارن عند لو بوبل باش تقدر دير ان انفيستيسمون او مثلا تفينونسي لي ديبونس ديالها بريفيزيونيل. Les dépenses, on a des dépenses de fonctionnement, dépenses en principal de la dette et dépenses d'investissement. Dépenses de fonctionnement, la rémunération des fonctionnaires. Pour clarifier les dépenses de fonctionnement, tout ce qui est nécessaire pour le bon fonctionnement de l'État. يعني خاصنا نخلصوا les salariés ou les fonctionnaires ديالنا، خاص يكون عندنا le matériel nécessaire et la charge de compensation.
La charge de compensation ou la صندوق المقاصة بصفة عامة, c'est une charge اللي هي ضرورية pour garder la paix sociale. علاش؟ حيت كاينين دي برودوي اللي مثلا الشعب المغربي ما يقدرش يشريهم بوحدو، دونك ليطا كتعاونو بحال البوطه باش يبقى المغرب اولا مثلا داك لو ميناج ماروكان يشري البوطه غير ب 40 درهم، ليطا كتخلص داك لو غوليكا مع لو مارشي انترناسيونال. dépenses principales de la dette, c'est l'amortissement d'emprunt. بحال دابا باغ اكزومبل المغرب خدا مليون ديال الدولار من عند مثلا الاف ام اي. بيان سور ما يردش مليون ديال الدولار، مي هاد لي ديبونسون برينسيبال دو لا ديت كيقول لك مثلا غير ديك مليون ديال الدولار اللي غادي يرد. لي ديبونس اون انتيغي دو لا ديت هادوك بوحدهم كاينين في لي ديبونس دو فونكسيونمون، يعني هادوك راه معزولين بوحدهم ما مخلطينش مع لي ديبونس دو فونكسيونمون. سي كلير؟ دونك عندنا ديبونسون برينسيبال دو لا ديت فيها هذاك لامورتيمون دو لومبران ديك مليون دولار، مثلا غيخلص 200 الف دولار en tant que intérêt. ديك 200 الف دولار en tant que intérêt بوحدها كاينه في dépenses d'intérêt ولا dépenses en intérêt de la dette. هذيك كتكون مع لي dépenses ordinaires. عاد باش فينالمون on a les dépenses d'investissement. يعني ليطا فاش كدير دي انفستيسمون باغ اكزومبل كتبني لي روت، كتبني لي زوبيتو، لي زيكول et ainsi de suite. هادو ce sont des investissements, ce sont des dépenses اللي هما exceptionnelles. انا جو بريفير انني نستعمل لو مو اكسبسيونيل على اكسترا اوردينير. اكسترا اوردينير شي حاجه اللي ستوبيفيونت ولا شي حاجه اللي كما تقولوا اكسترا اوردينير، مي جو بريفير اكسبسيونيل حيت ما كنديروهمش ديما. دابا غادي نشوفوا لي ديبونس اوردينير اي لي روسيت اوردينير. لي روسيت اوردينير هما recette fiscale plus recette non fiscale, et les dépenses ordinaires هما les dépenses de fonctionnement شي حاجه اللي كنديرها ديما. Le paiement de la dette des fois ما تيكون حتى la fin ديال la période كيتسمى in fine. des fois المغرب ما تيكونش عنده الديون اولا ما تيكونش واخد الديون، تيبقى عنده الديون القدام ديالو. دايوغ راه صافي 5 ans هذه المغرب ما خدا حتى شي دين حتى لهاد لو بروبليم ديال كورونا فيروس اللي استعمل فيها لا لين دو précaution de liquidité اللي كانت عاطيه ليه الاف ام اي. Notre présentation touche à sa fin. La prochaine séance, Inch'Allah, on va traiter les composants de la loi des finances ou le projet de la loi de finances. Merci et bon courage.